عيد الحب تعالوا نتعرف على أشهر الثنائيات العاطفية الفنية. فاتن حمامة وعمر الشريف من أشهر الثنائيات في السينما العربية، حيث وقعوا في الحب خلال تصوير أحد الأفلام السينمائية، واستمر زواجهم لمدة 20 سنة وأنجبوا ابنهم طارق. تزوج حسن يوسف وشمس البارودي. بعد انفصال عن زوجها الأمير خالد بن سعود، تزوجت شمس البارودي من الفنان حسن يوسف وأنجبوا 4 أبنائهم نريمان ومحمود وعمر وعبد الله، واعتزلت النجمة شمس البارودي الفن وارتدت الحجاب. نور الشريف وبوسي. بدت قصة حبهم في خلال العمل بمسلسل القاهرة والناس من إخراج محمد فاضل، وتزوجوا في عام 1972 وقدموا عدد من الأعمال الرومانسية، ومن أشهرها حبيبي دائماً والعاشقان، وأنجبوا سارة ومي، واستمر زواجهم لمدة 30 سنة، وجاء طلاقهم في عام 2006 بمثابة صدمة للجماهير، لكن سرعان ما عادوا لبعضهم حتى وفاة نور الشريف. دلال عبد العزيز وسمير غانم. يعد الثنائي الراحل من أشهر الثنائيات في الوسط الفني. اتعرفوا في أثناء العمل بمسرحية أهلاً يا دكتور عام 1981، ونشأت بينهم قصة حب، وحكى الراحل سمير غانم إنها أحبته وطردته طوال 4 سنوات وأصرت على الزواج منه، حتى تزوجها بالفعل عام 1984 وأنجبوا بنتين ورثوهم الموهبة، هما الفنانتان دنيا وإيمي سمير غانم. محمود ياسين وشهيرة. جاء لقائهم الأول خلال عمل محمود ياسين في فيلم نحن لا نزرع الشوك، وكانت شهيرة لا تزال في هذا الوقت طالبة في معهد الفنون المسرحية، لتنمو بينهم قصة الحب اللي شهدها صديقهم الفنان الراحل أحمد زكي اللي كان بلديات شهيرة، وبالفعل تزوجوا بعد خطبة استمرت 9 أشهر، واستمر زواجهم حتى رحيله لأكثر من 40 سنة، وأثمر زواجهم عن رانيا وعمر. هدى سلطان وفريد شوقي. بعد تعرفهم في فيلم ست الحسن اللي كان أول أفلام هدى سلطان السينمائية، حيث نشأت بينهم صداقة قوية وتحولت لحب، وخلال تصوير فيلم حكم القوي تزوجوا في اليوم الأخير من تصوير الفيلم، وأثمر زواجهم عن بنتين هما مها وناهد، واستمر زواجهم 15 سنة لكنه انتهى بالانفصال. ميرفت أمين وحسين فهمي. تزوجوا بعد انفصالها عن زوجها السابق عازف الجيتار عمر خرشيد، وانفصل حسين فهمي عن زوجته، وأثمر زواجهم عن بنت وحيدة هي منا، ولكنها انفصلت عنه بعد 12 سنة من الزواج. منى زكي وأحمد حلمي. بدت قصة الحب صداقة قوية، حيث اعترف أحمد حلمي لمنى زكي بحبه، حيث استغل فرصة سفر منى لتصوير فيلم أفريكانو، واتصل بها واعترف لها بحبه، وتزوجوا عام 2004، وما زالت قصة الحب حية وناجحة.